عفت الديار محلها فمقامها بمنى تأبد غولها فرجامها فمدافع الريان عري رسمها خلقا كما ضمن الوحي سلامها دمن تجرم بعد عهد أنيسها حجج خلون حلالها وحرامها رزقت مرابيع النجوم وصابها ودق الرواعد جودها فرهامها من كل سارية وغاد مدجن وعشية متجاوب إرزامها فعلى فروع الأيهقان وأقفلت بالجلهتين ظباؤها ونعامها والعين ساكنة على أطلائها عودا تعجل بالفضاء بهامها وجلى السيول عن الطلول كأنها زبر تجد متونها أقلامها أو رجع واشمة أسف نؤورها كففا تعرض فوقهن وشامها فوقفت أسألها وكيف سؤالنا صما خوالد ما يبين كلامها عريت وكان بها الجميع فأبكروا منها وغودر نؤيها وثمامها شاقت كضعن الحي حين تحملوا فتكنسوا قطنا تصر خيامها من كل محفوف يظل عصيه زوج عليه كلة وقرامها زجلا كأن نعاج توضح فوقها وظباء وجرة عطفا آرامها حفزت وزايلها السراب كأنها أجزاع بيشة أثلها ورضامها بل ما تذكر من نوار وقد نأت وتقطعت أسبابها ورمامها مرية حلت بفيدة وجاورت أهل الحجاز فأين منك مرامها بمشارق الجبلين أو بمحجر فتضمنتها فردة فرخامها فصوائق إن أيمنت فمظنة فيها وحاف القهر أبدل خامها فاقطع لبانة من تعرض وصله ولا شر واصل خلة صرامها واحد المجامل بالجزيل وصرمه باق إذا بلعت وزاغ قوامها بطليح أسفار تركن بقية منها فأحمق صلبها وسنامها وإذا تغالى لحمها وتحسرت وتقطعت بعد الكلام خدامها فلها هداب في الزمام كأنها صهباء خف مع الجنوب جهامها أو ملمع وسقت لأحقب لاحه طرد الفحول وضربها وكدامها يعلو بها حدب الإكام مصحج قد رابه عصيانها ووحامها بأحزة الثلموت يربأ فوقها قفر المراقب خوفها آرامها حتى إذا سلخ
رجعا بأمرهما إلى ذي مرة حصد، ونجح صريمة إبرامها، ورمى دوابرها السفا، وتهيجت ريح المصايف سومها وسهامها. فتنازعا سبطا يطير ظلاله، كدخان مشعلة يشب ضرامها، مشمولة غلثت بنابت عرفج، كدخان نار ساطع أسنامها. فمضى وقدمها، وكانت عادة منه إذا هي عردت إقدامها. فتوسط عرض السري وصدع مسجورة متجاورا قلامها، محفوفة وسط اليراعي يظلها منه مصرع غابة وقيامها. أفتلك أم وحشية مسبوعة، خذلت وهادية السوار قوامها، خنساء ضيعت الفريرة، فلم يرم عرض الشقائق طوفها وبغامها. لمعفر قهد تنازع شلوه، غبس كواسب لا يمن طعامها. صادفن منها غرة فأصبنها، إن المنايا لا تطيش سهامها. باتت وأسبل واكف من ديمة، يروي الخمائل دائما تسجامها. يعلو طريقة متنها متواتر، في ليلة كفر النجوم غمامها. تجتاف أصلا قالصا متنبذا بعجوب أنقاء يميل هيامها. وتضيء في وجه الظلام منيرة، كجمانة البحر سل نظامها. حتى إذا انحسر الظلام وأسفرت بكرت، تزل عن الثرى أزلامها. عليها التردد في نهاء صعائد، سبعا تؤاما كاملا أيامها. حتى إذا يئست وأسحق حالق، لم يبله إرضاعها وفطامها. وتوجست رز الأنيس فراعها عن ظهر غيب، والأنيس سقامها. فغدت كلا الفرجين تحسب أنه مولى المخافة خلفها وأمامها. حتى إذا يئس الرماة وأرسلوا غضفا دواجن قافلا أعصامها، فلحقن واعتكرت لها مدرية كالسمهرية حدها وتمامها. لتذودهن وأيقنت إن لم تذد أن قد أحن من الحتوف حمامها. فتطصلت منها كساب، فدرجت بدم وغودر في المكر سخامها. فبتلك إذ رقص اللوامع بالضحى، واشتاب أردية السراب إكامها. أقضي اللبانة لا أفرط ريبة، أو أن يلوم بحاجة لوامها. أولم تكن تدري نوار بأندم، وصال عقد حبائل جذامها. تراك أمكنة إذا لم أرضها، أو يعتلق بعض النفوس حمامها.
بل أنت لا تدرين كم من ليلة طلق لذيذ لهوها وندامها. قد بت سامرها وغاية تاجر، وفيت إذ رفعت وعز مدامها. أغلي السباء بكل أدكن عاتق، أو جونة قدحت وفض ختامها. وصبوح صافية وجذب كرينة، بموتر تأتاله إبهامها. بادرت حاجتها الدجاج بسحرة، لأعل منها حين هب نيامها. وغداة ريح قد وزعت وقرة، إذ أصبحت بيد الشمال زمامها. ولقد حميت الحي تحمل شكتي فرط وشاحي، إذ غدوت لجامها. فعلوت مرتقبا على ذي هبوة، حرج إلى أعلامهن قتامها. حتى إذا ألقت يدا في كافر، وأجن عورات الثغور ظلامها. أسهلت وانتصبت كجذع منيفة، جرداء يحصر دونها جرامها. رفعتها طرد النعام وشله، حتى إذا سخنت وخف عظامها. خلقت رحالتها وأسبل نحرها، وابتل من زبد الحميم حزامها. ترقى وتطعن في العنان وتنتحي، ورد الحمامة إذ أجد حمامها. وكثيرة غربا مجهولة ترجى نوافلها، ويخشى ذامها. غلب تشدر بالدحول كأنها جن البدير رواسيا أقدامها. أنكرت باطلها وبقت بحقها عندي، ولم يفخر علي كرامها. لجسور أيسار دعوت لحتفها، بمغالق متشابه أجسامها. تعوبهن لعاقر أو متفل، بذلت بجيران الجميع لحامها. فالضيف والجار الجنيب كأنما هبطا تبالة مخصبا أهضامها. تأوي إلى الأطناب كل ردية، مثل البلية قانس أهدامها. ويكللون إذا الرياح تناوحت خلجا، تمد شوارعا أيتامها. إنا إذا التقت المجامع لم يزل منا لزاز عظيمة تشامها. ومقسم يعطي العشيرة حقها، ومغذمر لحقوقها هضامها. فضلا وذو كرم يعيد على الندى، سمح كسوب رغائد غنامها. من معشر سنت لهم آباؤهم، ولكل قوم سنة وإمامها. لا يطبعون ولا يبور فعالهم، إذ لا يميل مع الهوى أحلامها. فاقنع بما قسم المليك، فإنما قسم الخلائق بيننا علامها. وإذا الأمانة قسمت في معشر،
أوفى بأوفر حظنا قسامها، فبنى لنا بيتا رفيعا سمكه، فسما إليه كهله